ما هاي شيء غير محرمة يا اخواننا. يما كانت حشانة عنك ماتت، واللي بينا اليوم الدين. الباقي في حياتك الباقية. الحاجة هتبقى جاهزة بكرة. اطلع. خدتك من العزا معلش. هو في كلمتين مش وقتهم خالص بس لازم يتقال. ظروفنا كده هنعمل ايه؟ ما تزعلش مني يا ضيف. وفاة الحاجة خدمتك وخدمتنا. أنا بعت للناس بحجة موت أمك دي، وبالعافية لما ادوني مهلة يومين معرفش ادوهم لي ازاي، شكلها كانت عيالك. بس هم يومين 2 بالعدد، والحاجة اللي عند هلال ترجع. أصلك لا إما الحاجة اللي عند هلال ترجع، لا إما أنت اللي هتحصل المرحوم. ودي آخر إنذار يا بيه. شد حيلك. عمرها ما فهمتني يا ورد. عمرها ما كلفت خاطرها تشوف ايه اللي ناقصني. طول الوقت كانت عايزة نعمل اللي هي عايزاه وبس. مش مهم أنا، مش مهم بفكر في ايه، مش مهم ايه اللي محتاجه، مش مهم أي حاجة. زيها زي هلال بس. أي حاجة يقولوها كنت لازم أقول وراها أمين. حتى لما ماتت برضه كانت عايزة تعمل اللي هي شايفاه.
كاتبه لي في وصيتها ان هلال يدفنها معايا وما نمشيش ونسيب قبرها الا واحنا متصافين. خلاص يا ضيا، راحت للي خلقها. اخر مره شفتها كانت قاعده في اوضتها وباب الاوضه كان متوارب. بصيت من وراه لقيت وشها شايل هموم الدنيا كلها. كان نفسي ساعتها اجري عليها واترمي في حضنها واقول لها بحبك، بس ما قدرتش. كان قلبي في حته وعقلي بيفكر في حته تانيه. فضلت عايش معاها زي العيل التايه اللي عمال بيدور على امه وهي واقفه قدامه بس هو مش شايفها. الله يرحمها ويسامحها. هو هندي والرجاله ما ظهروش ليه من ساعه ما عملت اللي هم عايزين؟ مش واجب كانوا يبقوا جنبك؟ انما ورده انا مش فايق لاي حاجه دلوقتي، الله يرضى عليك. طب وهتفضل مش فايق كده لحد امتى؟ يعني ايه؟ يعني في شغل لازم يتسلم، وحظك كده كل حاجه تيجي عكس عكاس. بس قعدتنا كده هتضيعنا. الناس ما بتعذرش واللي بيروح ما بيرجعش. اطمني يا ورده، مفيش حاجه هتروح. الشغل هيتسلم قبل ما المهله تخلص. طمني. انت اتصرفت؟ منين؟ اولها صبر واخرها جبر يا بنت الناس، طولي بالك، المهم الشغل يتوجد. ابويا كان بيقول لك ايه في الدفنه؟ رحت له واتفقت معاه صح؟ العلي العظيم. ورده سيبيني احل الورطه اللي احنا فيها، ما تضغطيش عليا اكتر من كده. انا اكيد اي حاجه بعملها عشان المركب تمشي، مش عشان ازعلك مني. واحنا شركاء، مش شغلك لوحدك. والصغيره قبل الكبيره ليها فيها كلمه ومشروع. يوه ورد، بقول لك ايه، مش ناقصه عك ابوس ايدك. مش ناقصه عك. من هنا لحد ما اخلص الموضوع انت مالكيش دعوه باي حاجه ولا باللي بعمله. تمام؟ عك؟ العك ده انت اللي بتعمله وعايش فيه. من ساعه ما شفتك في الورشه مع اللي اسمها نجاة وقلت يا بنت معلش اصبري وعقلي، خليه يعدي يومين اللي مش طالع لهم شمس. لكن طلعت انا اللي ببوظ وانا اللي بعك. شيل يا شيخ ضيا، شيل ولم ورايا وحل. لو عرفت خلي الجو يخلالك مع السنيوره، ولما تخلص بقى الموضوع ده ابقى عرفني لو عرفت تحله. ده حرام، ده ظلم. انت هتفضلي قاعده مساهمه كده كتير؟ انت على الحال ده من ساعه ما جيتي. ماليش نفس. لا ده انت يبقى ليكي نفس ونص. كويس قوي انك شفتيه على حقيقته. كلي كده وانشفي عشان تعرفي تجيبي حقك من حباب عينيه. حقي اللي هو ايه؟ فلوسك، مالك وشقاكي. انت هتطلعي من المولد بلا حمص؟ لو كان ده اللي ليا عنده كنت عرفت اخده منه. ليه؟ ليكي عنده ايه تاني؟ اسكتي والنبي اسكتي. لو اللي في بالي ده بجد تبقى مصيبه. حبيتيه؟ ده انا قلت دعايه لهبل وتلفي 10 زيه. وقعك؟ ما وقعنيش، انا اللي وقعت على بوزي. انا اللي ما صدقت اتحب واحب. ما صدقت اسمع من حد يقول لي بحبك حتى لو بالكذب. طب انت عارفه انا كنت عايزه الشغلانه دي تتم ليه؟ مش هتصدقي. عشان ايه؟ عشان يعمل لي فرح. بس خلاص بقى، فرح ايه؟ طلع موعد واحده تانية بالجواز. حيرتيني معاكي. هو انت عاوزه ايه بالظبط؟ زي اي ست.
كنت عاملة زي الأرض البور في بيت أبويا من معاملته هو وإخواتي. صدقت شوية مطرة ينزلوا يصحوا اللي أنا كنت مخبياه. لا انت كده تخاف عليكي من نفسك، بقى يضحك عليكي ويطلع عارف واحده تانية ومعشمها بالجواز. يطلع اللي يطلعوا، وكفاية كلام في الموضوع ده. اسكتي شوية وسيبيني في حالي وإلا هقوم أمشي. لا لا اقعدي خليكي. مجرد زيارتك ليها وصارت سبب في تحامل اهل البلد عليك، ولكن احمد